سناء. عوينات سناء. غتمشي يا بنتي الله يرضي عليك تسخري ليا. والله ماما ما فيه. واخا ارتاحي، انا غنمشي نجيب الطنجره من عند خالتك زكية. خالتي زكية؟ انا نمشي عندها بلا ما تعذبي. مالك؟ لا والو، كما نعاونك في شي حاجة. مولف كتعاوني، مالك غادي جايك لاباس؟ قلبت وقلت نسرح شوية رجليا الوالد. خالتي زكية سلام، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. كتصبني ندوز لك انا هاد الحوايج بالزربه. لا لا انا قربت نسالي. وعندك شي ماعن لداخل نغسلهم؟ لا كلشي مغسول. صيفطاتني ماما على قبل الطنجره الكبيرة. انا وجدتها لك، راه عيطات ليا. معاد هزها معاها راه ثقيلة، وصلها لها حتى للدار. نوض. لا مشغول واحد شوية امي، ما عنديش الوقت. نوض بركة من التمثيل، نوض. انا كنشوف في قلبك هكا كيفرفر. يلا نوض. قالت لكم ماما ما تنساوش تجيو العشاء اليوم، مرحبا بكم. واخا ان شاء الله. نهز عليك الغطا. سلمي عليها. مو بالله. خوينز كبر ولا كيشوف جنيباتو. لا بالحق هذيك بنت نعيمه خفيفة شوية، كطير مع الطيور. الله يحضر السلامة. في اخبارك وليت كنبغي جوج. كيفاش جوج؟ كنبغيك انتي وكنبغي الطنجره. وانا دابا بحالي بحال الطنجره. لا راه بسبب الطنجره باش كنتمشى انا وياك بوحدنا في الدرب. والله الا والله حتى توحشت. كان كيسحب لي فاش غنتخطبوا غنلقاو راحتنا. الساعة ما زادو سيارة ولا كلمة جوج يقول لك تيضربك كاغيط. وصافي هانتي ان شاء الله ما بقى والو. تسالي stage ديالي نلقى خدمة، وديك الساعة غنجي لداركم بوجه احمر. معاد با سبحان الله. با فين غادي؟ طنجره، طنجره ثقيلة على سناء وهنا معاونها توصلها للطنجره للدار. انا لا يعذبك ولا يمحنك. بلاش عليك عمي، بلا ما نعذبك معايا. لا لا ما كاين عذاب، ما كاين عذاب بنيتي. انا نيت غادي لداركم، غادي باغي نتلاقى مع باك في شي امور. هاكا وليدي دي هاد العلف الحولي حتى هي ياكل، راه غادي نذبحوه غدا وخصنا في الليل نقطعوا عليه الماء والنعمة. ومالو با على هادشي كامل؟ واش غنديروا ليه التحاليل؟ لا وليدي غادي نعبروا ليه الضغط ديال ال tension. سي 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 سير وليدي سير سير. والطنجره غادي نخرج، غادي نديها انا. سير يلا يلا بنيتي يلا يلا.